أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله. لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله. إن الله سميع عليم. إن الله سميع عليم. إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله. إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم
أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون إن الذين يغضون أصواتهم إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله إن الذين يغضون أصواتهم عند
عند رسول